بحرين، أمسيات شعرية للاجئين السوريين في مقيمات أورفا جيلان بأخ. أنا والشعر ليس الشعر شغلي، ولكن قد شعرت بما جرى لي، فصار الشعر مألوفا لدي، وصرت شويعرا مما اعتراني. بلاد الشام خير الرزق فيها، وشعب الشام أضعفهم مثالي، ونحن اليوم بالهجرات ننعي شهيدا أو سجينا باغتيالي. فطيب أردوغان بنا كريم، جميل الوصف شيمته المعالي، أخاك للملهوف نصرا، فإياك المعرقب لا يبالي، نريد جنابكم للحق جسرا، وإنقاذ الألوف من الزوال، فإن الدين يجمعنا جميعا، وكنا في الحروب من الرجال، ولكن قد أصابتنا المآسي، يحطم وقعها عظم الجبال. متابعة لشخصكم عرفنا، فأنت الشهم بالإيمان عالي، فأرجو الله أن يبقيك دهرا لتنظر جدكم عودا يلالي. بني صفيون قد كانوا إليكم أخلاء وفرسان الليالي، أحيي التركك حكاما وشعبا، وأرجو حفظكم من كل قال.